برد الأزيرق هو برد، كلمة مصطلح جاية من الشمال، جاية من العراق. وبرد الأزيرق هي فترة من 24/1، من 24 يناير، وهي فترة برد معروفة بالمنطقة، وتستخدم هذا المصطلح الأزيرق بالعراق، ويقولون في برد الأزيرق تطلع الجاموسة من الشط. الأزيرق هي فترة الأزيرق من 24/1، هي نفسها اللي تسمى عندنا الشاروشار. والشاروشار تبتدي آخر 4 أيام من النعايم وأول 4 أيام من البلدة. أهل البحر شو يحسبونه؟ يحسبون الشاروشار أيضا، يقول لك آخر 4 أيام من 70 وأول 4 أيام من 80، اللي هي لما تحسبها من 24 إلى تزيدها 8 أيام شو تصير؟ تصير أول فبراير، معناها من أول فبراير ينتهي الشاروشار. الأزيرق من شدة البرودة بحيث أطراف الإنسان تتحول إلى زرقة، يقولون بالعراق. أخذنا هذا المسمى من الشمال.